غوالي مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد غوالي. مثل ما لكم شايفين، مثل ما شايفين فراريج اليوم، تحدي فروجه. يا سلام، مشوية. يا سلام، مع بطاطا. طبعا كل واحد له فروجته الخاصة وله بطاطته الخاصة مثل طبعا خلص كمان رح يخلص الصحن هذا كمان طبعا مع التحدي والفليفله رح تخلص. انت سلمت عليهم حتى على الكشف على التحدي، هذا جاي جوعان على التحدي، ما لك اكل في بيت اهلك. متحمس على التحدي. كيفكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله بخير اصدقائي، طمني عن صحتكم ان شاء الله بخير. مثل ما لكم شايفين غوالي، هذا هو هي الطاولة تبعتنا مع الكولا، كل واحد عنده كولا، كل واحد عنده مي، كمان رح تخلص هي مع التحدي طبعا. تمام، وبخلص اول رح يربح. عندنا هون ملح، نسينا الكل ملح كمان. كمان عندك هون الليمون، هاي في هاي اشباك، جيب هاي جنبك تبعيتها. ها وهي عندي انا فلفله كمان، ما هي خبر والله، ما له خبر انه عنده اصدقائي بهدلت، انا عندي تحسس من الفلفله، صار عندكم بالتحسس تبعهم. فمثل ما لكم شايفين خلينا نبلش ودعونا نربح. ومثل ما قلت لكم، اللي بيحب يتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي، الفيسبوك والتيك توك والانستغرام، راح يلاقيه بالوصف، راح تلاقوا الرابط طبعا بالوصف. روحوا كمان تابعونا هنيك، وخلونا نباشر في التحدي اصدقائي. تفضلوا تفضلوا وادعوا لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصدقائي حسيت حالي شبعت انا من الريحة بس. يا سلام. تفضلوا هاي يا جماعة، عيب واحد بيعزم العالم، في عالم بس قاعد حطه عم بياكل. شفت الاكل نسيت، حطه عم بياكل، ما بقى يعزم حدا. ها عم طبطب في الاراضي. اخ لك اخ بس. والله كان عنده كثير يا. ادعوا لي اخلصها. ما لك شيء. ما بشوف فروجي. بشوف فروج كثير بس مثل هاي فروج بالحجم هذا ما شفت يعني. لك كان بدك اعطي شيء تشبع، بدك شيء تحدي. عم فكرت التحدي على الصوص يا اصدقائي. صاير تحدي على فروجة كبيرة. كل هاي فروجة صغيرة؟ عم تحدي على صغيرة يعني، ما كبيرة كده. حلو بلفلتها. اصدقائي فلفلة نار احسن. باشا. اصدقائي فلفلة نار. بس هلا عم تاكلها، ياما اكلينا بالتحديات، ياما اكلينا بالتحديات بدون اكل، هلا مع الاكل عادي ما بأثر. والله ما صار نهارين ما عم تاكل كمان عندي. والله صار لي جمعة. كمان بس يخسرني. اليوم حتى فطور ما فطرت. لا خلص. ما تقل بس 15 بيضة. على خفيف. اوه اوه مع العظم. مع العظم. حط العظم مع العظم بدك تاكل التحدي. ما في عظم، ليه عظم؟ عندي اثنين بولات. عندي اثنين عظيات. طاير محمد، طاير طاير. خبيته عقاب كثير قوية يعني. نعم. خبيته احلى عقاب اصدقائي لراني. لا عم خطط لي على عقابات. هيك لازم اسرع. عيب عيب يا عالم عم تشوفوك. والله ما اصلا ما حيقولوا عيب. ضحكوا علي. عادي، ما هي اول مرة بتخسر. طيب طيب، ناكلنا ناكلنا شغالة. هاي الأوضاع صعبة والله، بلشت أشبع. والله صعبة يا. تعال نخسر أنا وياه. لا ربحت التحدي، زود معي سيرة. بطلع أخبي بالمستودع الأكل. والله والله تنفجر على الكاميرا ويصير معك شيء. لازم جاي إن شاء الله أربح. والله طاير يا. شغل. شو الأوضاع يا محمد؟ خلاصة ثقيلة. ولا برأيي خسارة قدام، أحسن لك ما هلا تضرب توجعك بطنك طول الليل. مزبوط ولا لا؟ نقطة التحديات وأنا بتراجع. بس دوري معك تساعدني إنه أربح. دعوا إن شاء الله تخسره. أنت بس تعطيني نزالات بالشبع. ما له خبر إنه بده يدوس بده يدوس بده يدوس كمان ما يخسر. طبعا غوالي مثل ما بتعرفوا محمد بالعادة ما بياكل على السوا. في عنا هلا الشباب اللي بيتابعونا بيعرفوا انه محمد اكله ضعيف. بيعرفوا انه وحش اكل. بيعرفوا انه اكل ضعيف فما بأثر يعني. أصدقائي اجتهدتم معنا. اي والله اجتهدتم معنا. اقل شيء يعني كنتوا بتساعدونا في الفروج. اي والله. ما بنتغلى. ما شكرا عندك؟ معلش. بالعادة هو ما بخليني، بس هلا معلش. هو بتعدي معي، بالعادة ما بخليني اقرب عليه ابدا. شو عم طلع على اكلي؟ علينا جوعانة يا عم طلع على صحني، عنده صحن عم طلع على صحني. خلاص خلاص ان شاء الله. ضايق حالك قصتنا عند خلصنا. أصدقائي أنا بلش أسرع يعني. كيف ما شايفين؟ كيف على الوضع؟ شلون المعدة عندها؟ ما هديت. توفت. توفت، ماتت، لساتها مستمر. أصدقائي. أصدقائي بعد الأكل ما راح آكل ولا أسبوع. حصلي حصلي سيبوني سيبوني لا تخاف، ريح لك انت 5 دقايق، خذ نفس. والله هي عم تخلص يعني هسه. اشبك. كمان هدول هدول يخلصوا كمان. وحدة وحدة. كده عقاب ما كان ادخل خليك زلمة. اصدقائي بدي انا. ما أول مرة تتعاقب يعني، ايش بك؟ خذ نفس، خذ نفس. اصدقائي دقيت والله. هو احسن. طبعا العظم كلياته عم بتشفى. عم بتشفى. عم بتشفى. بوبا. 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 شو جاب يوم بدلنا. شقة بعيد ومدلع. بوبا. انا بلعب بعمل خطة جديدة عم شكل عندي. احسن ما قامت لك اكل خبز حاف. راح ياكل خبز بايع. والله حضرت بالمنة. خسران خسران شكله. خسران خسران خالص. ما خسران. خلص هاي خلص خلص. يعني المي معقول انت بدك تشرب هي وتاكل هي وتاكل هي؟ خسران خسران لسه عم ياكل خسران. ما خسران. هي قصة خسارة، معقول خسرت؟ اعترف لك. أصدقائي مثل ما شايفين أنا ربحت، محمد هو الخسران. أصدقائي هي خالص والله، هي ضل فيها الشفة، هي رح اشربها. لسه محمد عم ياكل بهي وبقول لي لسه في عندك مي. وهي كمان خالصة. وهلا لنشوف يلي عقاب يلي رح يساويه، كان وعم خطط عليه، رح نشوف شلون رح يجي على راسه. والله هو خسرت انا. لسه سندويشته بايده. ما تبيع اللقمة معي. لسه سندويشته بايده. الساعة كام؟ 8. انا انسحاب على جنب. طاير اول فيديو، يلا يلا يلا. كيف هيك قصدي انا غلطت. طاير. لما تروح على سباق على الركض تمشي بتركض على مهلك على مهلك على مهلك. تحمية يعني قصدك. بروح غيرك بطير، بعدين بتعب، بعدين انت بتكون جيت. صح. بس وين؟ وين يا معلم وين؟ عم شغل مخه، قراني عم ساوي السندويشة. على سندويشتك وينها؟ من وقت ما سويت سندويشة انت تدمرت. اي والله. صغير قالت لي ما يسوي سندويشة. لا هيك هيك احسن لي. خلونا نغسل ايدينا ونظبط الوضع ونشوف معناتها شو. شو راح التحدي اللي خططه محمد وراح يتنفذ عليه؟ العقاب قصده، بس من كثر الاكل ما هو يعرف. قصدي عقاب. انتظرونا. انتظرونا بعد ما خلص كل شيء. احلى غوالي يا احلى عالم بالعالم. رجعنا لكم من جديد، ومثل ما شفتوا محمد صار فيه مات وما بيحسن يبدع اللقمة. بابا يحسن، بابا يحسن، بابا يحسن يكملها هي شوفي. وما كملتها، وما كملها كمان، وما كملها. الخسران يلي ابو تحديات او عقابات، مجهز العقاب انا خلص سويت اول شيء اسرع كثير في الاكل مشان هيك. لا هو اسرع كثير في الاكل، فانا متوعد له على عقاب مثل ما هو كان عم يفكر بالعقاب اللي راح يساويه. خلونا نشوف مع بعضنا ايش سوى فيني وايش يعني حتى راني عم فكر بعقاب كمان، وانا عم بفكر انا من زمان متوعد له عليه. خلونا نشوف مع بعضنا، خلينا نشوف العقاب كان متوعدني فيه. يلا 1 2 3. لا انا مشيت على ايدك. 1 2 3. زين حاجتك عقابه صار ظالم كثير، تعب راني. لسه عم بضحك وبيحكي. أصدقائي مثل ما شفتوا العقاب، هذا هو العقاب اللي توعدت له اياه، واجا اليوم اللي نحن نريده. العقاب انا ما راح احسن اساويه، حاسس حالي حاسس حالي ما بيحسن والله، مثل ما خليتني اساويه بدك تساويه انت. دولي أصدقائي احسن اساويه والله. نباشر مع بعض في العقاب، انتظرونا. انتظرونا. وهلا مثل ما انكم شايفين رجعنا مع محمد. شايفين الرياضي محمد ما راح يحسن. الرياضي محمد، انا اساسا عملت فيه هذا الشيء قصادا، لانه تخيلوا بعد التغلبه هي والاكل كلياته راح يطلع اكل من دمي يا ساري. راح يقلب الله وغدوة على الاكل ايش بده يصير فيه. شو ضارب ما بعرف. No, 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 no. مثل ما انكم شايفين عم طحبش مثل الاولاد بالارض، مثل الاولاد في الارض عم يطحبش في الارض. كسر لنا اللوحة وكسر لنا، راح برج باريس. أصدقائي حاجة هيك برأيي صارت، يعني برأيي ما عم يحسن يقلب كني هذا محمد، ما عم يحسن يقلب. لا اشوف مرة ثانية لحتى نشوف. وطب الأكل، طب الأكل. ما خرجوا يقلب وكسر الأراضي محمد، فخلونا نشربه تنتين مي. خلونا نشربه تنتين مي لأنه كسر الأراضي وخبط الدنيا كلها، عم يبكي في الأرض. غوالي مثل ما شفتوا قصة محمد. ما حسيت ضارب أصدقائي. محمد وشه أسود. إيدي صار يوجعوني كتفي، ما حسيت. وشه صار أسود. بحياتي يعني مرض، أنا بحياتي مرض. قعد هون صار يبكي، قعد هون صار يبكي في الأرض. ف رح نساوي له عقاب ثاني وخليه يستاهل. شو هو العقاب؟ لقنيتين المي اللي كنا رح نشربه رح يشربه محمد لحاله. تفضل على السريع على السريع على السريع. بس وحده يا أصدقائي، وحده فيها شيء يعني بحس. ما فيها شيء. تفضل اشرب، ما تصدقوا كوني مي. خلي عم شم المي، يلا على السريع اشرب. محمد الفاشل، اشرب هيك بدي احطه على تمه. اشرب هيك ارفعها. طلع. أصدقائي حاطين صابون كده. لا اله الا الله. عم تشرب على تمك هيك مثل البيضة؟ ايش بك؟ هذا فكر حاله عم يشرب ببروني. والله افتحها هيك. ايش بك؟ هي ما فيها شيء، هي فيها شيء. أصدقائي هي فيها شيء يعني. هي ما فيها شيء. فيها شيء، فيها شيء، ايش حيطيره؟ حيطيره فيها سم. حيطيره فيه. بايدي اظن ياخذ يوتيوب اليوم. حيطلع فيه، ايش كان اسمه هذا؟ ملح، ملح ما بعرف من وين. ايش بيساوي؟ لو يحط لي ملح انجليزي بعد. ايوه ملح، هذا هو الانجليزي، ملح الانجليزي بده اياه لانه بعد الفروجه. انا اليوم بالتواليت. دكتور ما انت قنينة مي صغيرة صغيرة، لك صغيرة، لك فاشل خيي يا جماعة، عاد محمد فاشل. يلا بعد فروج. على السريع على السريع، حطها خبها. خايف محمد، خايف من المي يا جماعة، محمد خايف من المي. بعد فروج والله مميز ما بعد. تحت يلا ما خرجك فيها الليمونة. ما خرجك شيء، خلينا نسكره وخلينا نعاقبه كمان. حاول نعاقبه. ملح الليمون لك. شلون ملح الليمون حامض؟ ما في شيء. لا اشرب اشرب والله خليكم محمد اليوم في الاراضي. يقول اخ يا بطني، اخ يا بطني. هاي طلع انجليزي. دعش فيها انفه، انفه دعشوا فيها. ولكن فيها انجليزي. مثل ما شفتوا هذا هو عقاب الخسران، وهذا هو بهدلة محمد. خسر بالفروج. لك تقلب في الارض، لك طب على راسه، طب على كتفه، وكسر لنا لوحة. لك المي عم حطها بانفه وبحطها شوي شوي، قال فيها شيء. خالص هذا يمكن يكون ايه اخر فيديو لمحمد اذا ما لقيتوه بعدين. جاب وحده وبعدين هذيك واحدة ثانية هي اخذها على المطبخ، ما عملت فيها شيء وجاب. ايه عطيت له عليها سحر الله مشان يموت. استنى حكيت كل هالحكي معكم لسه محمد عم ياخذ لي شفه وبحطها. محمد فكر حاله عم يشرب قهوة. ما بس يعني عم شبعان. شبعان. هذا هو اللي بيخسر، شوف شو بصير فيه. يلا بدي روح جماعة بيتهم، بدي يناموا. بدي يناموا جماعة، بدي اروح على البيت. برينا بقى هي تابعونا. تابعونا محمد، شوفوا محمد هو عم بتمزمز في المي. ما خرج قال لي مشان اسوي العقاب التالي. شوي خلص. يلا مشان اسوي العقاب التالي. هاي نهاية محمد، هاي مثل ما كنتم شايفين تبهدل محمد. يا محمد هون عندكم. لك ايش باي؟ يلا. أصدقائي فيها شيء ثقيل، حس حالي ثقلت. ايه ثقل حس حالك. يا محمد ما راح يحسن ينام. قصدي بدي اطلع اتمشى. غير يطلع يتمشى. اتعشى وتمشى. ايوه انا عملت تحدي وتمشى. خلصنا. ومثل ما كنتم شايفين لهون بيكون خلص الفيديو معنا اصدقائي. خلونا نشوفكم بفيديو جديد وفيديو رائع جميل خلاب. تحية كبيرة لكم، سلام. احلى عالم بالعالم.